بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بحضراتكم في قناة شوال البيع في الاسكندرية في مدينة 6 اكتوبر العجم شاطئ النخيل. هنقدم النهارده لحضراتكم عرض مميز جدا، شقه في موقع ممتاز بسعر مميز جدا، عمارة 5 طوابق. عرضنا بالطابق الاول علوي، بسم الله ما شاء الله، بجوار الشارع الرئيسي. عمارة ممتازة في موقع سكني ممتاز، دي واجهه العمارة، بسم الله ما شاء الله. على بعد دقيقة مشي للشارع الرئيسي، تالت تقاطع للبحر، في موقع ممتاز، بسم الله ما شاء الله. نطلع مع بعض نتفرج على العرض. بسم الله الرحمن الرحيم. مدخل الشقة، بسم الله الرحمن الرحيم. ريسبشن كبير، تشطيب ممتاز، بسم الله ما شاء الله. شطابة بألوان راقية وممتازة. مطبخ أمريكاني كبير. شقة سكنية بسم الله ما شاء الله في موقع ممتاز، مطبخ ببلكونة، طرق التوزيع، غرف النوم، أول غرفة، دولاب داخل الغرفة، بسم الله ما شاء الله. متشطبة جبسون بورد. الحمام، الغرفة الثانية، بسم الله ما شاء الله. غرف نوم كبيرة متشطبة جبسون بورد بالكامل. ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. شقة جميلة في موقع ممتاز، واجهة بحري، الرؤية من الريسبشن، فرندة، فرندة كبيرة، واجهة بحري، بسم الله ما شاء الله. دي الرؤية من فوق من الفرندة، على بعد دقيقة من الشارع الرئيسي والجامع الكبير، بسم الله ما شاء الله. شقة في موقع ممتاز، ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. تفاصيل الشقة بالكامل، بسم الله ما شاء الله. وبكده بيكون عرضنا اكتمل. نتكلم مع بعض على تفاصيل الوحدة بالكامل. عرضنا النهارده من قناة شقق البيع في الاسكندرية، بنقدم لحضراتكم شقة بالطابق الأول علوي في موقع ممتاز، بجوار الشارع الرئيسي وبجوار البحر، بسم الله ما شاء الله. شقة سكنية مكونة من غرفتين نوم وحمام ومطبخ وريسبشن كبير، فرندة كبيرة على الشارع، بسم الله ما شاء الله. الشقة بالكامل تشطيب سوبر لوكس، مسجلة كاملة المرافق، مية وكهرباء، بنستلم آخر فواتير كهرباء ومية بتاريخ اليوم، حصة في الأرض، بسم الله ما شاء الله. شقة جاهزة على الفرش، ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. المساحة الإجمالية للشقة 110 متر، السعر الإجمالي 360 ألف، قابل للتفاوض والاستلام فوري. ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. نشوفكم إن شاء الله على خير في عرض جديد وشقة جديدة، بسم الله ما شاء الله. من داخل المكان كان معكم أبو محمد صاحب قناة شوال البيع في الإسكندرية في مدينة 6 أكتوبر العجم شاطئ النخيل. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا بلايك والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد ومميز مع شوال البيع في الإسكندرية. أشوفكم إن شاء الله على خير في عرض جديد وشقة جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.